السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الفكرة الجديدة اللي معانا النهاردة ان الظرف اللي قدام حضراتكم ده مش اللي هنا ده اللي في الاول الصورة اللي ظاهر ده ظرف بتاع بلية شعر. دي البلية اللي قصادها الجنب التاني دي اسمها بلية رمان 6204. البلية الشعر دي يا جماعة دي الأصلية بتاعة المكنة اللي هي في الأول خالص. دي الأصلية بتاعة المكنة، أنا ما غيرتهاش. ودي بتاعة المكنة نفسها في العجلة دي وفي العجلة الجنب التاني ما غيرتش البلي الشعر ده خالص. 90% من الميكانيكية أو الصنايعية بيغيروا البلي الشعر ده، بيقولك ده بايظ وما بينفعش تاني. لا، هنا إن شاء الله بنشغل البلي الشعر تاني. هنا ده اللي هناك اللي أنا بشاور عليه بصباعي ده مكان البلي الشعر. انما اللي في الجنب ده اللي كان راكب فيها البلية الرمان اللي هي 6204. دي البلية الشعر هنا بتركب بتترص كده بالشحم. دي البلية دي اللي هي الرمان البلي 6204. هحاول اجيبها لكم. دي بلية كندي 6204، في منها الياباني. انا عامة بشتغل بالبلية الكندي دي بلية محترمة وفي نفس الوقت ماهيش غالية قوي. ممكن تجيبها 35 جنيه. البلية الياباني بتبقى أغلى شوية، بس دي أهي 6204 ميد إن كندا. البلية دي 10/10 في الشغل، وفي نفس الوقت الشحم اللي فيها عبارة عن شحم اللي هو الأزرق اللي هو بيتشحم بيه البلي العادي. طبعا أنا بفك الصاجة دي عشان خاطر ما عشان الشحم اللي بعد كده بيخش للبلي وتشحم معاه. هنا هنركب البلية الشعرة، البلية الرمان آسف. يا جماعة البلي الشعرة من النادر اللي هو بيبوظ. ايه اللي بيبوظ في البلي الشعرة ده؟ اهو البلي زي ما حضراتكم شايفين إن ده عبارة عن بلي شعرة رص او بيترص البلي فوق بعضه كده. هوريكم ازاي بالطريقة جميلة جدا ان شاء الله، وتابع معايا الفيديو للآخر. المكنة دي من موديل 2019. يعني ميعاد الفيديو النهاردة مثلا هتبقى بقالها 3 سنين أو سنتين. والبلي الشعرة بنشغله تاني وبيشتغل معانا. هو يعتبر شغال في المكنة من ساعة ما عملت الفيديو، بقاله داخل في 3 شهور. هنا اهو بنركب البلية الرمان، ندق عليها بالزرجينة. بعد كده هنركب لها التيلة بتاعتها، هي تيلة مشقوقة. وفي نفس الوقت نركب لها الألسية ده من ناحية الجنب ده. اما الجنب اللي فيه البلية الشعرة اللي هو ما غيرناهاش بصراحة، هي هنرص البلي الشعرة تاني وهتشتغل. طبعا ايه المشاكل اللي بيخليك تقول كراجل صنايعي ان دي بلية شعرة او ان دي بلية عادية؟ هفهمها لك بايه ببساطة. هو ان وانت ماشي او انت سايق من ناحية التوك توك، لو انت سايق المكنة بتلاقي صوت ونة شديدة قوي في العجلة، او نحرة في العجلة، او تخبيط في العجلة، او ان المكنة وانت ماشي بتحس ان هي تقلت او ان هي بتبقى دايسة فرامل وانت مبقاش دايس على اي حاجة. بتحس المكنة تقيلة ما فيش سحب فيها خالص. بتقف لو حطيت ايدك على مكان الكاوتش كده او الطنبورة بتلاقي مكانها سخن جدا. ان رفعت المكنة بتلاقي اللهم صل على النبي ال... في بوج كبير او رجة كبيرة في العجلة وتخبيطة كده سنة. لو مسكت العجلة من جنبيك كده وقعدت تتحرك فيها بتلاقي ان فيها نسبة بوش او نسبة اللي هو رجة كبيرة.
دي بنقول عليها ان هي محتاجة بلي او بلي شعرة او اللي هو الاكس. ادي هنا البلي الشعر اهو زي ما حضراتكم، ده البلي الشعر الرص، ده الاصلي، ده الاصلي بتاع المكنة. انا ما جبتش بلي شعر جديد، انا كان معايا البليتين بس مرضتش اركبهم لصاحب المكنة دي. قلتله حرام ان انا اركب الجديد وانا شايف ان البلي اللي موجود فيها كويس، وقعد يقول لي لا غيره. قلت له لا انا مش هغيره، بس انا قلت له ايه هيعمل ايه بعد ما خلصت الشغل، لان هو بيلاحظ ان لسه بيبقى فيها لسه سنة صوت. يوم او اتنين او مشوار او اتنين بتلاقي المشاكل دي كلها انتهت، بترجع البلي يشتغل تاني. هنا هو زي ما حضراتكم شايفين انا برصه واحدة بواحدة. ادي البلي اهو، ودي اول مرة حد، بصراحة انا اول مرة اشوف او حد يعملها. الحمد لله يا رب. نبوريكم الجديد بجديد. اولا ده ادي البلية الشعرة ازاي ان احنا بنرصها. طبعا وانا شغال كده ممكن ان هي لان هي بتعبر عن بتاخد الداير بتاع البلية، واحدة واحدة كده انا ايه ان شاء الله بنعملها وبتشتغل معانا، مفيش اي مشكلة فيها. طبعا انا صورت جنب واحد وانا عامل الجنب التاني نفس القصة كده بالظبط، مغير البلية العادية اللي هي 6204، ورصيت البلي الشعرة تاني. طبعا طلعته وغسلته بالبنزين وشغلته تاني وركبته، بس انا صورت جنب واحد بس عشان خاطر لان بتاخد وقت جامد وانا مش عايز اطول على حضراتكم. ادي البلي الشعرة برضو بعد ما اخلصه هوريكم هو راكب في مكان البلي. طبعا البلية دي المجرة بتاعتها او المكان اللي بيركب فيه البلي الصغير ده اللي على ايدي ده المكان نفسه سليم، يعني الداير بتاع البلي سليم، مفيش كسر مفيش شرخ مفيش اي حاجة. عشان كده قلت لصاحب المكان ان احنا هنشغله تاني. وفي نفس الوقت طبعا كان الاكس او العجلة كان فيها رجة جديدة. بعد ما خلصت الفيديو او بعد ما خلصت التشحيم وان انا ركبت البلي وكل حاجة، مبقاش فيه اي حاجة خالص، لا رجة ولا اي صوت ولا اي حاجة خالص. هنا اهو انا بظبط عشان خاطر البلي بيركب مكانه. هنا ادي طبعا بنشحمه الشحم العادي. هنا دي مكان ممكن برضو بعد ما بتخلص البلي بيتشحم، اسمه شحم بنوز اللي هو الازرق اللي هو زي ما حضراتكم شفتوه في البلية الرمان دي. ده الشحم بتاع البنوز، بيبقى فيه بنز تشحيم برا العجلة خالص، راكب في الاكس من برا. هوريهولكم دلوقتي كده. ادي البلي الشعر اهو مرصوص تمام مية مية اهو. طبعا واخد الداير بتاع البلية. هنا بعد ما خلصنا ده هنركب ان شاء الله ده الألسيه. طبعا الزرجينة بتاعت اللي موجودة معايا بركب بيها الألسيه والبلي الشعر الجديد بطريقة سهلة خالص، مش محتاج اي حاجة خالص. هنا بركب الألسيه اهو وهدق عليه دقتين تلاتة، هتبص تلاقي الألسيه ان شاء الله بيركب سهل بطريقة بسيطة خالص. ادي الألسيه ركب اهو. هنا نجيب بقى الأكس. هنا الألسيه راكب على الشفاف بتاعته اهو تمام. الألسيه ده بيبقى محطوط ساعات كتيرة بتبقى ضربة ألسيه، بنطلع أنا برضو الأكس، طلع الحاجة دي كلها وبغير الألسيه بس لو البلي
الشعر سليم او البلية التانية اللي قصادها دي فيها مشكلة فبغيرها. هنا اهو هنركب بقى العكس، وهنا المكان اللي في النص قوي ده اللي بيركب عليه بنز التشحيم اللي هو الخرم الصغير اللي في النص ده. طبعا هنا انا بدق عشان اركب العكس، وبعد كده نركب الكوباية من الجنب التاني. ادي اهو، مفيش اي دقرة مفيش اي حاجة. دي الكوباية الحديد عامة اللي بيبقى في العجلة سواء الجنب اليمين او الجنب الشمال. الكوباية الحديد دي برضو معلومة للجماعة اللي هما أو اللي ما يعرفش، ان هي بتبقى السن الصغير خالص، مش لا الوسط ولا السن الكبير. كوبايات اللي في الجنب اليمين والشمال اللي هي اللي بعيد عن الموتور بتبقى كوباية سن صغير مكتوب عليها سمول. هنا ركبنا الكوباية، هنركب الصامولة بتاعتها، وبرضو بيبقى فيه تيلة هنركب لها التيلة بتاعتها. ادي البنز بتاع التشحيم اللي هو في نص الاكس ده، بنركبه ويتشحم بنوز من بره، مش محتاج ان انا افك كل الليلة دي تاني، الا اذا لو حصل فيها خلل تاني او فيها مشكلة بعد ساعات بنروح فكينه الشغل ده تاني، وبنشوف ايه المشكلة اللي فيها وبنحلها ان شاء الله. هنا اهو بنركب الصامولة في الكوباية، بعد ما بنخلصه بنقرط عليها بنركب التيلة. هي عبارة عن حرف زي حرف الاس كده، ولو يا بطل وصلت لحد هنا ولسه ما اشتركتش في القناة اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وانا بعتبرك بطل ليه؟ لانك وصلت معايا هنا طبر لحد اخر الفيديو. ادي الكوباية اهي والصامولة، هنركب نجيب بقى التيلة اللي هي حرف الاس وهنركبها عشان خاطر الصامولة. هنا بنظبط بس مكان للتيلة. طبعا انا منور الكشاف بتاع التليفون. هنا ببص عليها اهو يا بطل عشان خاطر نركب التيلة، او بعد المكانة عشان نركب التيلة لحرف الاس. ادي التيلة اهي، بتركب بطريقة سهلة وبسيطة. انا طبعا معلش عشان خاطر الصورة طالعة مش يعني الصورة بيضة قوي عشان خاطر الكشاف، لان مش شايف مكان التيلة او الصامولة اهي. برضو هنا مش ظاهرة. ادي التيلة اهي في النص اهي، وبركبها مع الصامولة في الاكس، بحيث ان لو العجل ماشي او المكنة ماشية المعدة ماشية ما الصامولة دي ما تفكش وانا ماشي، لا قدر الله يحصل فيه مشكلة، لا قدر الله المكنة تتقلب او يحصل فيه اي حاجة. ساعات كتيرة بيبقى ماشي على الطريق وبص لاقي عجلة بتاعة التوك توك ماشية في حتة، والسواق بالتوك توك بتاعه ماشي في حتة تاني. دي بتبقى مشكلتها ايه؟ اللي هي الصامولة ما بيبقاش راكب عليها تيلة زي اللي احنا ركبناها. وهنا بنشحم
نركب جلد الطعمية أو جلد التشحيم وبنشحم، عشان كده يعتبر احنا خلصنا الشغل كله. ولو عجبك الفيديو زي ما قلت لحضرتك تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس لو ما اشتركتش لحد دلوقتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.